بكره كداديه لها العز نيشان، تنساق للواجب وتعشق حنينه، حمره طويل الظهر معتاده الاوزان، والغارب المرسوم رسم السفينه، للتز راعيها عمدها بحسبان، يلقى عشا ضيفه وفوله زبينه، ما هي شريه سوقه وعطوه احسان الا سليله ورث طالت سنينه، ولا بيتت في شبك سوام الاثمان، ولا صبحت في طل جو المدينه، ترعى مثاليها على خضر الاغصان من ارم الى شقوت ذيك الحصينه، مهريه الخبه لها وبار ميدان، ولها على فرتك مضاوي كنينه، مهريه الخبه لها وبار ميدان، ولها على فرتك مضاوي كنينه، عنيتها لدعوه ثمينه من عمان، ولا يجي من عمان غير الثمينه، سلام يا اهل العز والجود والشان، سلام يا دار ركونه متينه، سلام يا دار للامجاد عنوان، يا سلطنه راياتها مستبينه، يا من تعلت بك طموحات الانسان وتعمرت ارضك مدينه مدينه، سلام يا دار لحمران الاعيان، شعب الرقاء واصالته في جبينه، اللي شهد باخلاقهم خير انسان، خطوا ملاحم عز نصره لدينه، سلام يا دار بها خير سلطان، قابوس غياث العجاف المحينه، فخر العرب نبراس حكام الاوطان، قلب الخليج وعقله ونون عينه، سلام دار العز ما هو من لسان، من شعب وديره معي مرسلينه، من ديره المهره سلام وعرفان، ينساق لك يا عمان حب وسكينه، والله ما نشوفك ابد دار جيران، انت ضلوع الدار وانت يدينه، وشلون ما جيلك مهني وفرحان، وانت معي في المفرحه والحزينه، لو كانت الخيره تجي حسب الامكان، جيتك وطن كامل مع ساكنينه، يا عمان قابوسك ما هو بس العمان، قابوس كل بلادنا له مدينه، لو جيت بحصي كل مدات الاحسان، جف القلم ما طال ربع الخزينه، ايتام في المهره ورامل وشيبان، عن حاجه الدنيا كفتهم يمينه، من تمره الصايم الى صروح الاركان، يا كم وياكم مكرمات ثمينه، يا عمان في قابوس للقول اشجان، الابجديه كيف توصف كنينه، يا عمان حين يخالط الحب عرفان، ما يحصل الاحساس جمله امينه، قابوس يا عمان احتوانا بوجدان، والغى الحدود وعدنا في بنينه، وهمومنا كانت معه حيث ما كان، ويجي لنا عونه قبل نستعينه، مغلى الدقايق الاربع اللي بهابان، وجلى دجاء كنا معك ساهرينه، باذن الذي له فجرنا كل ما حان، صوت القنوت يضج مع ركعتينه، يحميه لعيونك من العوق رحمن، وبشوفتك تنسر وتقر عينه، يا عمان يا قصة سفينة وربان، مشوارهم للحلم سابق سنينه، يرضى السلام اللي تمنته الأوطان، يا اسطورة العصر الحديث ويقينه، في يوم عيدك جيت أهنيك يا عمان، جيتك ملبي صوت دعوة ثمينة، في ظهر مهرية لها وبار ميدان، ولها على فرتك مضاوي كنينة، حمرة كدادية على مر الأزمان، تنساق للواجب وتعشق حنينه.